لمدة 7 ايام باش نخدم في ال supérette هذه، باش تكون خدمة حقيقية 100%، باش نخدم لمدة 8 سوايع كل يوم. الهدف اني نخلص على كل نهار خدمه. ادم بقاش تخلص، زعما تلم برشا فلوس، ما نعرفش، باش نجرب معكم اليوم. هذه اول خدمة من série باش نعملها لمدة 30 يوم، اما باش تكون على انستغرام مش اليوتيوب. فما خدمة في supérette، في ال crêperie، وباش نبيع مراوح وشباتي. ما غير نطول عليكم، خليني direct نبداو في الخدمه. نركحوا تون تو. اول مرة في حياتي نكتشف اللي فما اكثر من يمكن 10 انواع تون، في بالي فما نوع ولا زوج. هذايا ثاني نهار في الخدمة وحاسس روحي تو تعب على الاخر، ماذا بيا نقص ال défi ونبطل وما عادش نكمل نعمل الخدمة ضمني. بصراحة في اللحظة هذه بالذات بالرسمي حبيت نبطل الخدمه، على خاطر في بالي جاي باش نصور فيديو ونعمل جو، اما الحكاية مش باش تصور نص ساعة ولا ساعة وتروح، بالرسمي باش تخدم 8 سوايع كاملين وعندك عرف فوق، بغض النظر انت صانع محتوى ولا مش صانع محتوى، باش يقول لك تعمل هيك ما تعملش هيك، donc يا اما تكون ملتزم يا اما تروح. اكثر حاجة تعبني هي هزان الماء، خاصة ستيك الماء في ساعة ما يوفاو، بحكم الدنيا الصيف donc الناس تشرب برشا ماء، فلازمني ديما نعبي ستيك الماء. ربي معي صديقي يعاون فيه، مانيش وحدي، اما غير هيك الحكاية متعبه، اما لازم نكمل. مازالوا لي 4 ايام، خاطر الجمعة فيها 6 ايام خدمه، نهار راح. شوية اخرى في الفيديو نقول لكم علاش بديت نصور من ثاني نهار مش من اول نهار. تحس نوعية جديدة هذه، ريد بول الاسطوريه. ممنوع كل شيء تخلص، مش تاخذ اي حاجة تخلصها. يعني الشركة يا جماعة بالله خلينا نسكروا 10,000 في اقرب وقت. الناس تتعدى منا وتقضي كل شيء، يحسبوني مهبول، نحكي وحدي يحسبوني. وجماعه اللي في الحانوت استانسوا بيا على الاخر، صورت معاهم ثاني مرة هذه، فما عادش تقلقوا من الكاميرا ولا ما يحبوش هم يتصوروا، هم يعاونوني معناتها باش نركح ال focus تاع الكاميرا كذا، خاطر ما عنديش مصور، ساعات يعاونني صاحبي، ساعات وحدي نصور. خبز. باش نقول لكم في اخر فيديو هذا قداش خلاص النهار في supérette. بكل توا بشكوتو واحد نهزوا المخزن. هذا الحانوت supérette هنا فيها مخزن، اثنين، ثلاثة، ثلاثة مخازن واش حسب ما نعرف تقريبا، واحد فيه جافال، واحد فيه بسكوي وكل ما هو مقارن وكل، وهذا المخزن الكبير هنا. supérette كبيرة donc لازم ديما السلعة تكون موجودة. نمشيو نخزنها تو. هذه السلعة سيدي، هذه بيت من البيوت، c'est bon ظلمت، ما عادش تراو فيها، c'est bon اختفيت. باش نحطوا stock هذا هنا، ولا واحد غلط، بلاصة غلط، ديما تنقص المقدار، لازم ديما نزيدو هنا. كل شيء ميزان مع توزن سكالوب، سلامي، وعندك ورقة فيها كود الكل. سلام. باش بعد باش تلقوا عليه دز باش تخرج كامل. 3000 جبن نتاع. خلص في الكاسه حاجة مثال، خلص في الكاسه، خلص في الكاسه. شو نعطيك هنا؟ 3000 جبن ناكل حليب حليب. بقى 3450، نقصك شويه. وراني بكري جربت قصيت. هذه البقعة اللي يبيعوا فيها كل ما هو salami، jambon، عظم تقريبا. هذه بعد الكاسه اكثر بقعة تعجبني، بقعة باردة، كل حاجة مع الكود نتاعها. مثلا تاخذ jambon royal مع الكود نتاعو هنا باش توزنه، تعطيه بعد السم قداش بالضبط، يمشي يخلص في الكاس. باهي ادم، علاش ما صورتش اول نهار في التحدي هذا؟ من الاخر خاطر التحدي هذا عامله الانستغرام، وهو باش نخدم كل يوم 30 خدمه، سواء كان خدمة ولا مشروع، باش نلم حق ليلتين في اوتيل 5 نجوم ليا ولعائلتي. فاول نهار صورت الانستغرام، حبيت نعمل فيديو يوتيوب يكون فيه 7 ايام الخدمة اللي في الحانوت، هبط لكم شوفوا شنو نخدم، شنو نعمل وقداش باش نخرج. باش نقول لكم على الخلاص نتاعي في اخر الفيديو، باش تعرفوا برشا اسرار ما عمركم كنت شفتها الجملة في الناس اللي يخدموا في ال supérette. اول حاجة نعملها في النهار دوب نجي الحانوت direct، عندي ورقه، وين ستيلو نتاعي؟ ستيلو ضيع. هذا ثالث نهار عندي في الخدمه، يزيدوا لي 4 ايام ونكمل 7 ايام في الحانوت supérette، ونكملوا 30 يوم من كل يوم خدمة والمشروع، باش نلم حق ليلتين في اوتيل ليلة راس العام، ليلتين في اوتيل في الصيف ليا ولعائلتي. السوم الوتله تتراوح بين مليون ونص و2 ملايين، فما نعرفش كان نجم نلمهم ولا. اليوم عندي برشا énergie، let's go. عندنا ورقة وستيلو حاصيلو ونكتبوا، عندنا مثلا لبيدور ورده، شنو ناقص؟ هذه مثلا بلومه واحد ناقص منها برشا، فله اثنين، مقارونه. تحب نسرق انت معناتها، تحب نسرق انت العام. ربي يهديك. اذا كنت كان على الحلقة حط like، ال like ما تكلفك حتى شيء، اما تدعمني باش الحلقة تنتشر اكثر. وكان تشوف قداش تعلم من انواع المقارن وانواع الكساكس وانواع ال jus. ايه باقيتا ماجيتا، شنو نوع ضيق الصف؟ ديما الرف لازم يكون معبي، ديما الرف لازم يكون منظم، تجي ال client كل شيء قدامه، تجي انت ال client تلقى كل شيء منظم. يعني بالطبيعة بعد كعب مع دعم علي تا فطوري مع دعم علي، معناتها كعب وكل شيء، ناخذ كعبه كوكا بنين هيك ولا مشاكل. صحيح. كيف صحيح؟ كليونات يا اخي يجيو ياخذوا ربي يهديهم، يخلوا كل شيء داخل بعض. هذه حمراء تحطها مع الاحمر، تحطش مع الازرق. ذكرتني الساعة. والله ذكرت. نسيني. والله ذكرتك في الزنقة ذي. والله تذكرني يا سيدي، عملت معاه فيديو عام ونص الثالث تقريبا، عام عصفور. ونفس العادة كل عام. كل عام. اعطينا عم عصفور. تحت السنين ما يبطاش، زيد شوية ما تلقاش. بر. عمك عصفور برد وش واللطف. تحب كعب glace؟ تحت السنين ما يبطاش، زيد شوية ما تلقاش. يذوق ذوق، تنعطيك انا بلاش من عندك. اش قولك بلاش؟ بونيت لاباس بالله انت؟ الحمد لله. خرج كعبه ولا تو؟ دينا. نفس السوم هذاك هو. والله يعطيك الصحة والله. والله الا حبيت نزيد مرة وصل خذ البيع. وين الشوكولاته؟ لازم glace شوكولاتة ناقص. ان شاء الله غدوه نهار بنهار. لو صورتني مش تهبطني زي انت مشهور راك صحيح. ب 40. بربي يفرحك انت. هاي واذا كنت تحبوا تشوفوني كل مرة نجرب خدمة ونهبطها على اليوتيوب، اعمل subscribe وحط like وقول لي في الكومنتات شنو الخدمة تحب نجربها. الورده. هاي حمد. اخوي. كيفاش كان الحانوت؟ ما كانش ال dépôt هذا كله؟ لا، ما كانت dépôt. Supérette كانت منها حانوت ومنها supérette مواد. باش نجرب معاك هذه يا حمد، عجبتني البارح الحقيقه. بسم الله. والله عالمي، اقسم بالله. مش معناتها شهر الحق، ربي الله يرحمه، اما عجبني. تشوفوا فيه ولا انا بحث الخبز، ركح في الخبز. هذا خبز طابونه، هذه ملاوي، دي خبز سخونة نار تاع بنين على الاخر. مش قولك بالخدمة في الحانوت بصراحه، معناتها باهي ولا خايب؟ تركيز، كل شيء قبل كل شيء. بديت في الماء كمل الماء الكل، بديت ما التنظيف كمل ما التنظيف الكل. تشرق صح. هذا مدخل حانوت الخالد المستير اللي supérette، مش حانوت كبير على الاخر، لازم نقص منهم ولا ما غير. اعطيني sachet. في بالكم وانا صغير خدمت تقريبا اكثر من 10 خدم. ثم خدم اللي بابا دبرهم لي، مثلا اللي يعمل سلعوات، اللي يعمل بليك شهرية وكل، خدمت معاه تقريبا 10 ايام، في الاخر عطاني 5000 فرنك. كنت صلحت تلافز كيف كيف، زاد صلح في تلافز. تو عندي مهمه. هذا سيناجي اللي هو الجيران بتاعي، قال لك كده نضمني الكل باش تقصهم وتفركهم، باش ترفع السلك الكحله دي اكثر ما يمكن، نحطهم في الزبل خاطر يلزم الريح. ديما هي الاولى هي. وما تنساش في اخر فيديو باش نقول لك قداش دخلت بالضبط الجمعة هذه الكل، باش يجي نهاري خلاص نهاري يعني. تو باش نركحوا العظم مثلا، حطوا يا اما حارة ولا حارتين باش ناس كيف تجي تقضي من غير ما تكسر العظم، يعني تعبي وحدها. فما ديك اليوم كانت تلقاهم معروفين الحانوت، يقضيوا من قبل ما نجيني اصلا الحانوت، فيدخلوا وحدهم هنا يقضيوا، ساعات حتى يقصوا وحدهم، هذوك كعبتين وكعب. اما الاغلبية نحطوا لهم احنا العظم حاضر، حارة حارتين، ولا احنا نعبيوا لهم. ذكرتني مجد ولا كاميرا صاحبي، هذا يخدم معي فرد وقت، متابع ما شاء الله عليه. والا plateau rose، يعني فص احمر، احمر فيه اوميجا 3، العظم باهي، بروتين قوي. روح حلم الطفوله، البقعة هذه كل صغير يعشقها، واول ما لحد اللحظة الحقيقة انواع البسكوي كل fourré، biscuit بنوع واشكاله تلقاه موجود هنا. بالرسمي البقعة هذه سحر. هيك وصلنا لاخر ثالث نهار من تحدي الخدمة في ال supérette لمدة 7 ايام. توا بالضبط الوقت توا 11 غير ربع. راسك كل يوم قاعد نعاود في نفس الوقت، نجي لما ساعتين نروح 10. علاش نروح بالضبط؟ معناتها مش 10 بالضبط، 11 غير ربع، خاطر ناخذ pause طويله، donc راح مؤخر نولي. صباح الخير، هذا النهار الرابع في الخدمه. يا سيدي كالعادة بدينا بماء. دبوسه تقطعت توا، خير ان شاء الله، قطعت تستيكه من اول ضرب. بدينا اول نص ساعة في الخدمه. شنو اموركم انتم؟ شنو احوالك انت؟ بس عليك، فطرت، قعدت بالباهي، قعدت تعمل حاجة تحب عليها ولا؟ خلينا نخدم ارواحنا. حط اغنية تاع جو وكل شيء، ومن تحط اغنية تاع جو يمشي عاد. شكون يحب سباجيتي رقم 2 ورقم 1 ورقم 3؟ ما نعرفش شنو الفرق بين بيناتهم، يعني خش مش صغير. يا سيدي عندنا قهوة جديدة جاي، قهوة عربي بالهيل، ما نعرفش نكهة الهيل بالضبط، وعندنا قهوة عربي بنكهة الزهر، ريحتها بنينة برجولية. وتوا باش نطلعوا لها ال ticket نتاعها، يعني السوم هنا يتحط، طلعها من الماكينة، طلعها من شو تسمى هي؟ هذيك اللي تعطي السوم يعني بال code à barres. ركحنا السوم. باش نعطيكم سر، مثلا هذه يشروها ب 3500 نبيعها ب 4000. كي نسمع به جيران العرف اللي يعني قاعد نقول لكم على السوم ماشي خلاص. من غير ما نقالها. بسم الله. هذه البلاصة خاصة كل بها نظافة، تحب تنظف القاعة، تنظف التواليت حاشاك، عندك papier mouchoir، عندك السوائل بانواعها واشكالها موجودة، عملنا corner كامل خاص بالنظافة، خاطر النظافة مهمة، إذا كان ماكش نظف نظيف. هذا تو اخر نهار نتاع ربع يوم من خدمة الحانوت، باش نجربوا المهام الكل في الحانوت هذا. subscribe 2000، يعطيك الصحة. 1250. 10600. وهيك وصلنا لاخر نهار في النهار الرابع. رسمي تعبت، اغلب الوقت ما صورتش الجملة، قاعد نخدم برسمي خاطر خدمة يعني نجرب، مش قاعد تصوير هكا كل خدمة. تحب تهضر معي في الفيديو؟ التريكو بتاعك تمزخ بال glace كل شيء. هذه البقعة اللي فيها كلها فواكه جافة، عملوا لها coin كامل. خامس نهار الخدمة في ال supérette، اليوم ما صورت حتى شيء، مازال لي ساعتين ونص خدمة يوفى نهاري. هذه البقعة كل ما هو شيت سنين، مش عارف ال dentifrice. بكر ال tâche نتاعي كانت اني نركح تيكيات، ما تيكياتي كانوا كعوشين ومقدمة شوية، donc نبدلوهم، ناخذ ال produit، تعدل على الكاسه تاع 200 كيف ما هكا، طلع ال ticket هذه. بالطبيعة ركحت الماء وركحت التن. هذه خضرة شايحه، هذه كاكاويه، هذا acajou، وعامل جو اللي مع الخدمة الحقيقة فرحان كيف ما طاقة ايجابية، يعني خاطر غدوه يمكن اخر نهار باش نخلص فيه. اما دون هذايا البقعة هذه عجبتني برشا، كل ما هو جبن، دوزن ريغوتا، دوزن شامية، دوزن jambon، شخت عليها على الاخر الحقيقة. عندكم هذايا jambon مدخن، هذايا مفوح هيك، jambon مش sec يعني. فما jambon العادي اللي هو هذايا simple، يعني jambon royal معروف على الاخر. فما jambon de dinde، jambon بنكهه الدجاج ولا حاجة كيما هيك، jambon الدندون. ما حتى هذه نتاع القطط الكلاب ماكله، فما عندنا حتى ملصوقه بريك. توا حداش وربع، وهذايا خامس نهار وانتهى من الخدمة في ال supérette. قعدنا غدوه اخر نهار نسكروا جمعه كاملة ونتعداو بعد الخدمة اللي بعدها. قداش خلص بالضبط ما نعرفش، محمد يقول لنا بعثين، اما ما يحبش يحكي برشا على خلاص، يعني خاطر كل ما فلوس كل شيء ما تحكيش فيه برشا. اما تو نحاول نقول لكم معناتها بعد في اخر فيديو، معناتها في اخر الفيديو هذا في اليوتيوب ان شاء الله. نعم، في برشا حاجات يصيروا في النهار مش قاعد نصور فيهم، كيف مثلا لقطات وين ناكل بالضبط. غدوه نوريكم كعب اللي عمرتها بكري عند عم علي كيفاش نعمرها غدوه بحذاه، كيف الناس يخدموا معايا هنا كلهم متظاهرين، الاغلبية ما يحبوش يضربوا في الكاميرا، كيف عم عدنان اللي ورايا. ماذا نزيد نخدم اكثر، اما défi لازم يمشي نخدم في خدمة اخرى، في نخدم يعني في بلايص اخرى باش نوع اكثر في contenu. و peace out، نتلاقاو غدوه ان شاء الله. تو وصلنا سادس واخر نهار في الخدمة في ال supérette لمدة جمعه كامله. غدوه حد بالطبيعة راحتي، معناتها مش نخدم 7 ايام ورا بعضهم. غير هذا حتى شيء ما يخرج من ال supérette هذه الا ما يتعدى على ال caisse. تسمع الحصة هذيا ولا هذيك؟ ما سمعتش الحصة هذيا، donc ممنوع تخرج بها الحاجة هذيك. في ال caisse اكثر حاجة لازم تكون عندك هي انك تكون مركز. شنو اخر عندنا؟ يعطيني ال caisse، لازم واحد يعطيك 20 يقول لك اعطيتك 50، donc عندك شي فازة نتاعك انك فازة تشد في يديك الفلوس، ما تحطها في ال caisse الا ما تعطيه الباقي نتاعو. هذه تكنيك. مثلا تكنيك اخرى اعطينا عندنا، اي قال لك فما ناس معناتها يحطوا القضية منا والاخرى يعطيها تحت ال caisse direct، حتى في ال sachet معناتها يجي يخرج يحب يتفتف معناتها من غير ما يخلص. donc لازمك تركز على الاخر ما يوصل سيدي. هاي كيما هذه تزيد تهبطها. اه فهمتك. فما شكون ياخذ بسيكه، فما شكون ياخذ كعبه هذيك. بقعة عبات على الاخر، نهبطوا تقريبا 24 كعب. وصلنا عمك علي، اهلا وسهلا. هاي سيدي فطوري والعشاء هذا مش عارف وقتها بالضبط. ما عليك، ركحنا كعب ملاوي اسطوري. هذه ريغوتا، هذه جبن، هذه سلامي. كيف تاع البارح بالضبط. دلل وحيد spécial. خشاني تخدم عملية fast food؟ عندي هاي. 30 سنة بس. ما شاء الله، في حانوت هذايا؟ لا مش لله. عابين في ال domaine كله معنا ما شاء الله. بلاصته في الرسيس مقابل النهج اللي مقابل supérette الخارج. هذه كعبه spéciale اسطوريه، وعندك سكروتات وعندك اخر. كفتاجي القيروان وعندنا تاج قيروان على وصوله. عندنا سندويتشات. ميساج هاي. وبالطبيعه بعد كعب ملاوي مع دعم علي، تفطوري مع دعم علي معناتها كعب ملاوي وكل شيء، ناخذ كعبه كوكا بنين هيك ولا مشاكل؟ كيف صحيح كوكا مقاطعه؟ قلت لي صحيح كوكا مقاطعه هيك ولا؟ ناخذ كان حاجة تونسية كيف؟ فيفا فيفا تونسية مثلا. باهي، سمعتك انت تحب حاجة gratuite، شو تحب تاخذ gratuit؟ ميزانية محدودة عندك، تونسية هي الوحيدة فيفا. هذا مع ال gérant نتاعي عملناش عملنا جمعه كامله. المرة اللي فاتت عملنا نهار برك، هبطت الفيديو في الانستغرام. هذا فيديو على اليوتيوب، جمعه كاملة من اصل ال défi نتاع 30 يوم، تقييم على 10. نعرف ساعات كنت كركارك مرات ومرات كنت منظم حسب لا لا، من الاول كنت كركار صحيح، بعد كبست شوية سنتوره، فهمت ال système الكل، فهمني، كبست شوية bon ضريبة كركير اخرى، من بعد 7 فهمت كل شيء. طب ال note سيدي على 10 نقولوا نحن 7.5. باهي الحمد لله. لا 7.5، لا لا باس، لا من الاول كنت في الاربعه، اما بعد ولات 7.5. طيب ان شاء الله نجيب تحديات اخرى. حسب نوصل التحدي نتاعنا الاخراني ولا تتوقع؟ اني نقول ان شاء الله توصل بحول الله، ما يسالش. برشا خدمه. نعرف تحب لك برشا كمان، ما يسالش. في اسمع، اني تعجبني فيك الحاجة الباهيه كونك ديما عرفت عندك الروح نتاع المبادرة وتحب تعمل وتعمل des challenges و des défis، فهمني، وبربي زاد نحب معناتها اهم لقطة وقت ال gérant يجي باش يحكي ما عادش عندي حتى batterie تخدم وكل شيء قص، ما عادش عندي لا charge باش نحكي. المهم ال gérant عمنا يجي حاب يقول لكم مرحبا بكم في supérette الخال في الرسيس، عندهم سلعه تحفون على الاخر وال service client محترم على الاخر، وان نشد بالشيء هذايا نظن لكم qualité تحفونا برشا بحول الله. وتوا يجي الوقت اللي باش نقول لكم فيه قداش خلاص جمعه كامله. لازمكم تعرفوا سي عبد العزيز اللي هو مول ال supérette ما حبش يوري وجهه يوري قداش عطاني بالضبط، لكن احنا باش نحسبها في المتوسط الخدام ياخذ من 25 حتى يكسر 40 دينار تقريبا حسب قداش من ساعة يخدم وشنو الخبرة نتاعو. احنا باش نحطوا 30 دينار في النهار، 30 في 6 ايام يجيو 180 دينار. donc اول montant لميناه في ال série نتاعنا 180 دينار، بحاجة محترمه وباهيه. عندي خدمة اخرى باش نخدمها، اما قاعد نفكر ننفستيهم في l'e-commerce ب produit normalement gagnant. كان سكرني 100000 في 30 يوم هذمني، وواحد فيكم باش يمشي معايا لوتيل 5 نجوم. نعرف الحكاية مكلفه، اما ان شاء الله نجم. فلذا كان تحبوا التفاصيل تاع التفاصيل تلقاوها الكل في الانستغرام مع ستوريات، هاو الانستغرام تاعي هنا. ما تنساش ال like subscribe وخلي رايك في الكومنتات، خاطر جايين فيديوهات والله العظيم ما باش نحلف حاجة قوية برشا. ان شاء الله باش نرجعوا اليوتيوب في تونس، فيديوهات يستحقها اليوتيوب التونسي ويستحقها المشاهد في اليوتيوب التونسي، على خاطر يستحقوا عندهم حاجة قوية برشا. peace out.